السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم الأخوات؟ راكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله. بما أنه العيد قرب وجبت لكم هذا المشروع المربح إن شاء الله تسترزقوا به. شوفوا حبيباتي، اللي راح حابة دير المشروع هذا هو الوقت المناسب، واللي راها حابة تخدم لبنياتها تاني هذا هو الوقت المناسب. يلا حبيباتي بداو. شوفوا أنا شريت هاد ال serre-tête 4000 للوحدة، وهذيك البوبينة تاع les strass شريتها 60000 للبوبينة، وهذاك الكيس تاع الفصوص 25000 للكيس. شوفوا حبيباتي، هذاك الكيس يقدر يخدم لكم اذا ما تكثروش في ال serre-tête، اذا ما تكثروش تاع الحبات، ديروا غير حبه حبه راه راح يخدم لكم 3 حتى 4 serre-tête ات. اما les strass راح يخدم لك بزاف لانه عندك زوج دورات كيما هكا. اما اذا حبيتي هكا ديري اشكال واحدة اخرى، ديريه dégradé ولا ديريه زعما خط منكسر ولا هذاك الشيء، شوفي نتيا على حسب واش يخرج لك. هذه هي حبيباتي، وهكذا تابعوني حبيباتي نكملوا الاكسسوار وتشوفوا كيفاش يخرج في الاخير. يخرج الشباب بزاف وانيق في نفس الوقت، وتقدروا تغيروا في الشكل وتغيروا في، كاين الاسخاص اللي ذهبي، كاين الفضي تاني، هادوك الاحجار تاني كاين على الالوان. هكذا حبيباتي تنوعوا في الاشكال وفي الالوان وتبيعوا على رواحكم. انا رايحة نبيعه من 35 حتى 40000 لل serre-tête. هكذا حبيباتي. والاخوات اللي راهم حابين يديروا المشروع يشريوا بالجملة هادوك les serre-têtes، ما تشريوش بالواحد، هكذا يتقام لكم احسن. هذه هي حبيباتي. شوفوا العمل تاعو ممتع ورائع والله. يلا حبيباتي نخليكم مع المشاهدة، وما تنسونيش حبيباتي بالدعم للفيديو إلى عجبكم والتعليقات محفزة. وهذه هي حبيباتي، نتمنى لكم الخير وصحة فطوركم، ومع السلامة.